وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير شيخ محمود والنبي نخبى عننا حاجه عشان نكون احلى حاجه دي يا دولي. ما تخبيش عننا حاجه يا شيخ محمود. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. يا سيدنا الشيخ ربنا يفتح عليك. الله نور، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نور، والقرآن نور، نور على نور من نور في نور. ربنا يفتح عليك ويبارك فيك. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ويفتح عليك. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت
تنام يا عم الشيخ محمود النهارده؟ بس عجل العربية مش هتمشي مش هتمشي. لا بقى يا عم انت ولكن جعلناه نورا نهدي به من وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا يا سلام عليكم ربنا يبارك لك إنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي
من صراط كده يا مولانا. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير إلى الله تصير بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. سمعت الشيخ الشحات. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى
عارف هم عايزين يسمعوا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة
خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن وليها شكل تاني. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد يزيد القرآن رونقا وجمالا. الله. إياك نعبد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بطل والله بطل. ربنا يفتح عليك ويبارك فيك. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط
الله